السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم هنا من هذا المكان الأغرب على وجه الكوكب، المكان الذي انفرد بجغرافيته المميزة وبمخلوقاته الحصرية التي لا تتواجد إلا على هذه الأرض، وبتاريخه الحافل بالأبحاث العلمية. المكان الذي كان سببا رئيسيا في ظهور أكثر النظريات العلمية جدلا على وجه الكوكب. ابقوا معنا في هذا التقرير المميز عن أرخبيل جالاباغوس هنا في الإكوادور. انطلقنا من مطار دبي الدولي في دولة الإمارات العربية المتحدة إلى عاصمة هولندا أمستردام، وبعد بضع ساعات أقلعنا من مطار أمستردام في رحلة طويلة إلى الإكوادور وعاصمتها الجميلة كيتو. نقدم لكم معلومات بسيطة عن الإكوادور. الإكوادور كلمة إسبانية تعني خط الاستواء، وهو الاسم الذي أطلقه عليها المستعمر الإسباني، وظل الاسم رمزا لموقعها الجغرافي، حيث أن خط الاستواء يمر على عاصمتها كيتو. تتميز جغرافيا الإكوادور بالتنوع الجميل، فلها سواحل غربية تطل على المحيط الهادئ، وتتوسطها سلاسل جبال الأنديز، وعلى الشرق تقبع غابات الأمازون بغرائبها وعجائبها. تقع كيتو على قمم جبال الأنديز بارتفاع 2850 مترا فوق سطح البحر، ووقوعها على هذا الارتفاع جعل من جوها لطيفا باردا طوال السنة، وجعلها مكتسية بالغيوم الرائعة في معظم الأوقات. كيتو هي أول مدينة يتم إعلانها كموقع تراث عالمي لليونسكو، لما تحويه من أماكن أثرية، وتلقب بفلورنس جنوب أمريكا. شخصيا أحببت كيتو كثيرا لأسباب عدة، أولها اتساع شوارعها الخارجية، نظافة مطارها ونظافة مركز العاصمة، المزارات التاريخية وحسن تعامل شعبها معنا، اهتمامهم الكبير باحترازات كورونا، عملتهم التي هي الدولار الأمريكي، جمال الجبال المحيطة بالعاصمة والينابيع الساخنة لكثرة البراكين حولها. وكذلك تعتبر أسعار كيتو بشكل عام رخيصة جدا، والسياحة فيها غير مكلفة خلافا عن جالاباغوس، وأهم من كل ذلك جوها البارد طوال السنة. أضف إلى ذلك جمال منتجعاتها الواقعة على الجبال بعيدا عن العاصمة. هذا هو منتجع كهوف هاسيندا، منتجع صغير بسيط يقع في أعالي الجبال بنظام الكهوف، وقد كان قمة في الجمال والروعة على كل الأصعدة. وهنا منطقة الينابيع الساخنة. قضينا في كيتو يومين، ومن ثم أقلعنا إلى جزر جالاباغوس لبدء المغامرة الحقيقية. استغرقت الرحلة من كيتو إلى جالاباغوس مدة 3 ساعات. ذكرنا في بداية التقرير أن جزر جالاباغوس تعتبر أحد أكثر الأماكن غرابة على وجه هذا الكوكب، فلماذا يا ترى؟ نبدأ أول خطوة في توضيح سر غرابة هذا المكان بشرح طبيعتها الجغرافية. هي مجموعة من الجزر تكونت بسبب النشاطات البركانية منذ ملايين السنين، وعلى الرغم من قربها من بعضها البعض، إلا أن التفاوت العمري ما بين الجزر يصل إلى ملايين السنين في بعض الجزر، ومئات آلاف السنين مع البعض الآخر. هذا الاختلاف العمري أدى إلى اختلاف شاسع في الطبيعة النباتية والحيوانية على هذه الجزر. كما نعلم اللافا التي تخرج من المحيطات صلبة وجامدة، ولا يمكن أن تعيش عليها النباتات، ولكن مع مرور السنوات ومع عوامل التعرية سواء من الرياح أو الأمطار أو أمواج البحار التي تكون الطحالب التي تتحول إلى تربة، مع مرور السنوات يفتح المجال للنباتات بالنمو على هذه الأرض.
تصل بذور النباتات إلى هذه الأرض عبر الرياح أو من خلال ريش أجنحة الطيور التي تصل إلى الجزيرة. بدأت الحياة النباتية على هذه الجزر القاحلة بنبات الصبار، أكبر مستعمر لأرض اللافا، فجذوره صغيرة وتخترق اللافا وتفتته قليلا قليلا، فاتحة المجال لنمو نباتات أخرى. وهكذا يتواصل انتشار المسطحات النباتية على أرض الجزر، فكلما زاد عمر الجزيرة كلما زاد التنوع النباتي والحيواني عليها. فعلى الرغم من قرب الجزر من بعضها، فإن فارق العمر يجعل الاختلاف النباتي والحيواني غريبا جدا لمن يزور المنطقة. إن أول حيوانات عاشت على هذا المكان كانت الطيور التي باستطاعتها الوصول إلى هذا المكان بسهولة تامة، وخاصة تلك التي لا تبني عشاشا فوق الأشجار وتبيض على الأرض، فالمكان مليء بالأسماك، ولا يوجد أي حيوان مفترس في المنطقة. ثاني الحيوانات كانت الثدييات البحرية كحيوان الفقمة وأسد البحر الذين سبحوا إلى ضفاف الجزر، أما بقية الحيوانات كالسلاحف البرية والإيغوانا والفئران فقد وصلوا إلى الجزيرة على أغصان الأشجار التي انجرفت من القارة الأم بسبب الفيضانات، وفقط الحيوانات التي صمدت على تلك الأغصان مدة أسبوعين من دون طعام أو شراب وصلت على قيد الحياة إلى أرض غالاباغوس وعاشت عليها. تشاهدون هنا الإيغوانا أمامي والطيور خلفي، فهم لا يخافون من البشر، فالإنسان لم يكن في يوم من الأيام مفترسا لأي من الحيوانات هنا، ولم يكن فريسة لأي من الحيوانات كذلك، على الأقل في التاريخ الحديث. والقوانين هنا صارمة والغرامات كبيرة لكل من يتحرش بأي حيوان، فهي محمية طبيعية في كل أرجائها. هذه الرحلة البرية كانت على أرض جزيرة سيمور الشمالية، ومن بعد هذه الرحلة سنتجه إلى أماكن الغوص المهمة هنا في غالاباغوس. رحلتنا هنا عبارة عن رحلة غوص على متن سفينة ماستر غالاباغوس لمدة 7 ليال، نقضيها على متن هذا القارب الجميل برفقة غواصين من أمريكا وإسبانيا. الرفقة كانت رائعة، وكذلك كان طاقم المركب بأكمله. كان خط 8 أيام كالتالي: بدأنا رحلتنا من جزيرة سان كريستوبال مرورا بجزيرة نورث سيمور، ومن ثم رحلة طويلة إلى جزر داروين ووولف أهم أماكن الغوص في الإكوادور، ومن ثم عدنا جنوبا إلى جزيرة فرناندينا لمشاهدة المزيد من الحيوانات، وبعد ذلك اتجهنا إلى جزيرة سانتا كروز لزيارة مركز داروين بالأبحاث، ومن ثم عدنا إلى جزيرة سان كريستوبال حيث كانت نهاية الرحلة. نبدأ الآن المحاضرة الليلية التي ستغطي رحلتنا في الغد. جيف محاضر ممتاز ودايف ماستر من الطراز العالي جدا، وها هو الآن يخبرنا بالمعلومات التاريخية والجغرافية عن المكان وعن الاحترازات التي نحتاج أن نتخذها، لأن هذا المكان خطير جدا وليس للغواصين المبتدئين بتاتا. نتجه الآن إلى نقطة الغوص بروح معنوية مرتفعة، وأيوب منشكح كعادته دائما. أخيرا نحن هنا في جزيرة داروين لمشاهدة القرش ذو الرأس المطرقة. لقد غصنا يومين هنا بمعدل 4 غوصات في اليوم في ذات النقطة مع تغيير اتجاه الحركة في كل غوصة، فالمكان هنا لا يزخر بالنقاط المختلفة، ولكن النقطة ذاتها تتغير فيها المشاهد من غوصة إلى أخرى. بطل المشهد هنا القرش ذو الرأس المطرقة، ولكننا جئنا كذلك لمشاهدة قرش غالاباغوس والقرش الحوتي والعديد من الأسماك الأخرى، فهذه النقطة زاخرة بالمخلوقات. هذا المكان ليس للغواصين المبتدئين للأسباب التالية: أولا، المكان هنا محيط مفتوح والأمواج كبيرة، فمن يعانون من مشاكل دوار البحر لن يستمتعوا برحلتهم هنا. ثانيا، المياه باردة جدا ونحتاج إلى لبس بدلة بسمك 7 ملم،
ولبس أوزان إضافية، فالجهد في الغوصة أكبر من المعتاد. ثالثا، التيارات قوية، وعلى الجميع أخذ أماكن محددة والتمسك بالصخور، والعمق يصل إلى 25 مترا، والتحكم بالتنفس مطلوب لقضاء وقت جيد، خاصة أننا نسبح ضد التيار لمسافة لا بأس بها. تعتبر هذه النقطة نقطة تنظيف للحيوانات الكبيرة، فهي تأتي في الصباح وتسبح بسرعة بطيئة لتقوم الأسماك الصغيرة بأكل الطفيليات وخلايا الجلد الميت والبكتيريا، في علاقة تبادل منفعة، فالطرفين مستفيدين من هذه العملية. كانت هذه الجزيرة تسمى بالجزيرة الأخيرة كونها تقع في أقصى شمال أرخبيل جالاباغوس، ولكنها سميت باسم داروين لأسباب سياحية. فما قصة داروين مع جالاباغوس؟ فهناك عدة أماكن مسماة باسمه. كل ما كنت أعرفه عن داروين أنه صاحب نظرية أن أصل الإنسان هو قرد، وأنه لا يؤمن بوجود خالق للكوكب. مجرد سماع ذلك كان كافيا أن لا أفكر في البحث في نظريته في يوم من الأيام، لكن اختلف الوضع مع زيارتنا إلى جالاباغوس. شهرة هذا الاسم هنا دفعني إلى البحث في قصة داروين، وسأختصرها لكم بشكل سريع قدر المستطاع. بينما تشاهدون المناظر الخلابة أسفل البحار، داروين عالم في الجيولوجيا والأحياء، ابن عالم، ولد عام 1809 في بريطانيا، وفي عام 1831 قام برحلة مدتها 5 سنوات جمع فيها الأحافير والحيوانات، بعدما أن مر على قارة أمريكا الجنوبية وأستراليا وجنوب أفريقيا، وعاد إلى بلده عام 36. وبعد 20 عاما من الدراسة أصدر كتابه أصل المخلوقات عام 1856. وبكل اختصار تعتمد نظريته على نقطتين رئيسيتين. النظرية الأولى أن كل مخلوقات هذا الكوكب تطورت من خلايا بسيطة قبل ملايين السنين، فالموضوع ليس قصة إنسان وقرد، بل إن جميع مخلوقات الكوكب بكل أنواعها أتت من خلايا بسيطة من نوع واحد، ولكنها تطورت في اتجاهات مختلفة، وأرفق الأدلة والإثباتات على ذلك في كتابه. أما النظرية الثانية فهي أن هذه التطورات حدثت بسبب الطفرات الجينية، فإذا كانت الطفرة مفيدة للحيوان في بيئته فسيتحول إلى حيوان جديد، وبهذا تتحقق نظرية الانتخاب الطبيعي والبقاء للأصلح. وهناك أمثلة كثيرة على تلك النظرية يمكنكم التعرف عليها من خلال البحث عن نظرية الانتخاب الطبيعي. بعيدا عن داروين، حوت القرش هذا هو أكبر حوت قرش شاهدته في حياتي، وهي أنثى حاملة. وجالاباغوس غنية بالقروش الضخمة التي لا نراها إلا في أجزاء قليلة جدا من على وجه الكوكب كأستراليا. كان التنوع الكبير في جالاباغوس، والذي سأروي بعض الأمثلة منه لاحقا، سببا كبيرا في خلق نظريته هذه. لهذا يتم استخدام اسمه للترويج سياحيا للمنطقة. قد نكون نحن في منطقتنا نعتبر ذلك شيئا غريبا ومنفرا سياحيا، إلا أنه يبدو أمرا مثيرا بالنسبة لغيرنا، خاصة وأن لداروين اكتشافات علمية مثيرة أخرى بعيدا عن نظريته هذه. وعلى العموم كل يغني على ليلاه، واحترام وجهات النظر أساس رئيسي للتعايش ما بين الشعوب. الكثيرون ألحدوا بسبب نظرية داروين، وإن كان داروين قال لم أنكر أبدا فكرة وجود الرب، لكنه شكك في الدين المسيحي، وقال أبناؤه أنه عاد للمسيحية قبل وفاته، بينما أنكر المؤرخون ذلك. عموما قرأت الموضوع بتمعن من باب الفضول، وأيا كانت النتائج فنحن مؤمنون بأن هناك خالقا وراء كل هذا الإعجاز الذي شاهدناه كبشر وكغواصين خاصة. لم يكن الإنسان في يوم من الأيام قادرا على معرفة سر وجوده على الكوكب، ولذلك أرسل الخالق لهم الأنبياء والرسل ليتبين الحق من الباطل،
فلولا معجزات موسى عليه السلام والتوراة لما نجا بقومه من بطش فرعون، ولما أنشأ من تبعه من الرسل دولة إسرائيل على أرض فلسطين. ولولا معجزات عيسى عليه السلام والإنجيل لما انتشر الدين المسيحي على هذا الكوكب هذا الانتشار. ولولا معجزات محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن لما انتشر الإسلام هذا الانتشار وواصل انتشاره إلى يومنا هذا كأسرع دين ينتشر على وجه الكوكب. محمد الذي هاجر من مكة إلى المدينة برفقة صاحبه أبو بكر الصديق، فيتبعهم سراقة بن مالك للقبض عليهم وحصد الجائزة، فتعلق فرسه في الرمال ليطلب العون منهم، فيبشره النبي بأنه سيلبس سواري كسرى ملك أكبر إمبراطورية في المنطقة، وبعد 20 عام تسقط إمبراطورية الفرس، ويرسل قائد الجيش الإسلامي سواري كسرى إلى الخليفة عمر الفاروق، فينادي على سراقة ويهديه سواري كسرى. معجزات كثيرة شهد عليها هذا الكوكب، فكيف لنا أن نرمي كل ذلك بسبب أحافير داروين؟ نعم، بإمكان داروين وبقية العلماء البحث في كيفية خلق هذا الكوكب، ولكن من دون المس في نظرية وجود الخالق، وهذه هي وجهة نظر أي شخص يؤمن بوجود الخالق سبحانه وتعالى، وفي النهاية لكل شخص حرية اختيار ما يراه مناسبا له. تحدثنا عن غالاباغوس وتميزها وجمالها، وعن داروين وأسراره فيها. أما الآن فنذكر بعض الحيوانات المهمة التي تميزت بها غالاباغوس عن بقية جزر هذا الكوكب. إن هذا اليوم في تاريخ شركتنا ليوم عظيم. اليوم نلتقي أحد أهم المخلوقات التي تميزت بها غالاباغوس، مخلوق لا يوجد في أي مكان آخر على وجه هذا الكوكب الذي تقدر مساحته ب510 مليون كيلومتر مربع. استوحت منه هوليوود أحد أكثر شخصياتها رعبا، وهو غودزيلا. إنه غودزيلا البحار الذي طالما شاهدته وكنت أتمنى أن أغوص معه يوما ما، متسائلا إن كان الغوص معه آمنا أم لا، ولكن بعد البحث اكتشفت أنه حيوان نباتي مسالم لم يسبق له أن هاجم أي إنسان، وهو يتغذى على الطحالب البحرية. لقد جاء إلى هذه الجزر كحيوان بري غير قادر على الغوص، ولكنه تطور على مر السنين فقط في هذا المكان على وجه الكوكب ليتحول إلى الإجوانا الوحيد القادر على الغوص. تقوم إناث وصغار الإجوانا بأكل الطحالب من على الصخور البحرية على اليابسة، أما الذكور ذو الأحجام الكبيرة كما ترونها هنا يستلقون على الشاطئ منذ الصباح الباكر إلى منتصف اليوم، فترتفع درجة حرارتهم إلى درجة 39 سيليزية، وتصل دقات قلبهم إلى 60 دقة في الدقيقة. بعدها ينزل إلى عمق البحر لأكل الطحالب البحرية الوفيرة في المياه الباردة لمدة تصل إلى 20 دقيقة. ولأنه من الحيوانات ذوات الدم البارد ولا يمتلك جهاز تدفئة داخلي، يبرد جسده وتصل دقات قلبه إلى 5 دقات في الدقيقة، فيعود إلى البر ببطن ممتلئ ويستلقي تحت أشعة الشمس حتى اليوم التالي، ليعود مرة أخرى للاستلقاء تحت أشعة الشمس والغوص مجددا للحصول على وجبة اليوم. إن كانت جوراسيك بارك تميزت بالديناصورات التي لا تتواجد على أي مكان آخر، فإن غالاباغوس كذلك تميزت بمخلوقات ونباتات متحورة لا تتواجد في أي مكان آخر. من أجمل تجارب الغوص هو الغوص مع أسود البحر هنا في غالاباغوس، فهم يندفعون نحو الغواصين ويتراقصون أمامهم. أصابني الرعب لبضع ثوان عندما انطلق نحوي أول أسد شاهدته بسرعة صاروخية، ولكنه بدأ يتراقص يمينا وشمالا كما تشاهدون. فهي من الحيوانات التي لا تحتاج أن تلحق بها لتصويرها، فهي تأتي إليك وتقدم لك هذا العرض، وما عليك سوى أن ترينا مهاراتك في التصوير إن استطعت مجاراة سرعتها. تجربة رائعة
تعتبر من أميز التجارب التي يمكن أن يمر بها أي غواص. لم تحتج المخلوقات البحرية التطور لمواصلة حياتها هنا، فالموارد موجودة ويمكنها الرحيل إلى أي مكان آخر إذا نقص الطعام، على عكس الحيوانات البرية والنباتات التي كانت حبيسة في كل جزيرة جرفتها السيول أو الرياح إليها، واضطروا للتطور للبقاء أحياء على هذه الأرض. من حصريات غالاباغوس كذلك هو وجود حيوان البطريق هنا شمال خط الاستواء، فجميع بطاريق هذا الكوكب تتواجد جنوب خط الاستواء باستثناء هذا المكان الغريب هنا. ومن غرائب غالاباغوس كذلك هو طائر الغاق، أو ما يسمى محليا بطائر اللوها، وهو من الطيور الشهيرة بقدرته العجيبة على الطيران والصيد بأسلوب ماهر للغاية، وهو منتشر بكثرة في منطقتنا هنا في الخليج العربي، إلا أنه هنا في غالاباغوس فقط لا يستطيع الطيران، فلديه ضمور في أجنحته. نعم، هو غواص ماهر جدا وأمهر من أي طائر غاق آخر على وجه الكوكب، إلا أنه تخلى عن الطيران لأنه لم يواجه أي خطر من الحيوانات البرية أو الجوية على أرض غالاباغوس، فاكتفى بالسباحة وتحول إلى بطريق غاق. وعلى النقيض مات واستشهد العلماء وهم يحاولون الطيران، كعباس بن فرناس المخترع الأندلسي الإسلامي الذي لا يتذكر له الناس سوى فشله في الطيران، متناسين بقية اختراعاته المذهلة، ويأتي هنا طائر الغاق ويتخلى عن قدرته في الطيران. يا للغرابة! هناك نظريات مختلفة لحدوث مثل هذه الظاهرة، كنظرية الإهمال والاستخدام، فإن لم يستخدم الحيوان جزءا معينا من جسمه لمدة طويلة فسيضمر مع مرور السنين. وهناك نظرية داروين أن طفرة جينية أدت إلى خروج مثل هذا الحيوان، وكانت البيئة مناسبة له لمواصلة حياته، فلو كان في بيئة أخرى لقتل من الحيوانات الأخرى أو انقرض من الجوع لقلة الأسماك. هناك العديد من الحيوانات التي ساقها مصيرها إلى هذه الجزر سواء كان بإرادتها أو لا، وتحولت هنا من نوع واحد موجود على قارة أمريكا الجنوبية إلى أكثر من 10 أنواع، كطيور الفينشز الملقبة بطيور داروين، والسلاحف العملاقة التي عاشت هنا منذ زمن بعيد، وتسبب الإنسان في انقراض بعضها. سبب تسمية غالاباغوس بهذا الاسم هو هذه السلاحف العملاقة، فإن صدفتها تشبه سرج الحصان، ولهذا سماها مكتشف الجزر بغالاباغوس. قصة لونسوم جورج أو جورج الوحيد من القصص المؤثرة التي لا بد أن يستمع لها جميع سكان هذا الكوكب ليعرفوا مدى وحشية الإنسان. كان آباء وأجداد جورج يعيشون على جزيرة بنتا بأعداد كبيرة إلى القرن ال16 إبان وصول البشر إلى الجزيرة. كان معظم مرتادي هذه الجزر من القراصنة وصيادي الحيتان وتجار وصيادي الفرو. اكتشف هؤلاء أن السلاحف تستطيع العيش قرابة العام من دون طعام أو شراب، فكانت بشرى كبيرة لهم،
حيث قاموا بتحميل العشرات منها على سفنهم، وكلما أرادوا أكل اللحم الطازج دكوا عنق سلحفاة وأكلوها، فكانت هذه أول مسببات نقص أعدادها. المرحلة الثانية تمثلت في أن ذات القتلة قرروا تغيير النكهة، فاستوردوا الماعز ليعيش على الجزيرة، والماعز حيوانات سريعة شرهة، فنافست السلاحف البطيئة الضخمة على الطعام، مما أدى إلى نقص الغذاء والعيش تحت الجوع. فبعد القتل جاء التجويع. أما المرحلة الثالثة كانت أن ذات القوم قرروا إحضار الكلاب لتحمي الماعز من هجوم أي بشر آخرين، فكانت الكلاب عندما تجوع تأكل أطفال السلاحف المساكين. فبعد القتل والتجويع جئنا إلى قتل فلذات الأكباد. واصل المستعمرون من بني البشر مهاراتهم في تدمير الحياة على أرض الجزيرة، فالجرذان التي تسللت إلى السفن من خلال موانئ المدن الكبيرة انتشرت على أرض الجزيرة، وهي حيوانات بارعة في التخفي والتزاوج، فكثرت أعدادها وقاموا بأكل بيوض السلاحف. فبعد القتل والتجويع وقتل فلذات الأكباد صرنا نفقد أجنتنا كذلك. وبهذا ومع مرور السنين انقرضت السلاحف من على 3 جزر من جزر غالاباغوس، بينما تبقى تقريبا 11 نوعا. وهبطت أعداد السلاحف بشكل عام على جميع الجزر، فبعدما أن كانت تصل أعدادها إلى قرابة 4 مليون سلحفاة في القرن السادس عشر، هبطت إلى حوالي 3000 سلحفاة في عام 1970. وفي عام 1971 تم العثور على جورج الوحيد على جزيرة بنتا هائما على وجهه. كانت السعادة غامرة لمن وجدوه، وكأنهم وجدوا ناجيا من تحطم طائرة قبل 50 عام. لابد أن الرعب دب في قلبه عندما رآهم، فهم ذات الصنف الذي مسح أهله وأقاربه من على وجه الجزيرة، وربما اختبأ عشرات السنين منهم وقال يا ويلي سأتحول إلى طبق في هذه الليلة. إلا أنهم أخذوه إلى حديقة السلاحف واهتموا به، وحاولوا بكل الطرق البحث عن أنثى من ذات النوع في أرجاء الكوكب ولم يجدوها، وحاولوا أن يتزاوج مع أنواع أخرى من السلاحف، ولكن التزاوج لم ينتج أطفالا. فظل الناجي الوحيد من سلاحف جزر بنتا، وعاش حتى عام 2012 لينقرض نوعه من السلاحف، ويظل تمثاله شاهدا على مأساة جورج الذي أصبح رمزا من رموز بطش البشر بالكوكب، وملهما للأجيال القادمة لتعويض ما دمره أجدادهم على أرض الكوكب. وإلى هنا نصل إلى نهاية تقريرنا عن هذا المكان الخلاب، هذا المكان الذي تحس بتميزه بمجرد أن تطأ قدماك عليه، فله سحر خاص ومناظر خلابة ومخلوقات غريبة وتاريخ منفرد عن أي مكان آخر، ناهيك عن الأعماق البحرية الساحرة. كانت رحلة جميلة برفقة أيوب وعبد الله وطاقم ماستر غالاباغوس وبقية الغواصين. والإكوادور مكان جميل للغاية، ولولا بعد المسافة لكانت وجهة سياحية جميلة لسكان منطقتنا. وعلى كل مغامر ومهتم بالحياة البحرية والبرية أن يزور غالاباغوس، فإن فيها سحرا لا يقارن بأي مكان آخر.